السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا في فيديو جديد. ليش انا مزعج؟ ليش انا يعجبني اتكلم؟ احنا نتكلم كثير، احنا بالاصح لازم نتكلم، والحديث وسيله من وسائل التواصل المهمه. انا كعز الدين ايضا شخص يحب انه يتكلم، والا لما وجدت معي قناه في اليوتيوب لو ما كنت احب الكلام. لذلك قررت اسوي تحدي انه لن اتكلم لمده يوم كامل. اني نذرت للرحمن صوما فلن اكلم اليوم انسيا. طبعا تحدي صعب، والله ما ادري كيف حيكون التحدي هذا. الصراحه والله انا خايف من الان كيف اتواصل مع الناس، اشرح لهم اني ما اتكلمش. الفكره هذه اللي مدة اشياء اسويها بس دائما اتردد، لذلك قررت اني غدا ابدا التحدي. يا الله الان لازم انام وغدا يبدا التحدي. كيف تعيشوا بدون ازعاجي؟ اساسا بدأت اليوم بغلطة وقلت صباح الخير. صباح الخير. بس كانت آخر غلطة. عز الدين خلصت جوجينج؟ مالك؟ ورحت الكلاس طبيعي، بس كنت مش قادر أكلمكم. جهزت ورقة كتبت فيها اني ما اقدر اتكلم لمدة يوم، عشان لو قابلت احد يكلمني ممكن بس اعطيها الورقة بدون ما اتكلم. كنت مش قادر ارد على صاحبي اللي يرسل لي في السناب. واجهتني مشكلة لما الغرفة كانت مغلقة ومفتاحي مش معي، وكان لازم اكلم السيدة تفتح لي. كان جدا شعور صعب اني ما قدرت اشكرها. جوعت وكان لازم اروح المطعم اكل، بس كيف ممكن اكلم صاحب المطعم؟ اخذت ورقة وقلم وسجلت الطلب حقي. كنت جدا متوتر وقلق قبل ما اوصل للكاشير واعطيها الطلب. كنت خايف انه يسخر مني او ما يفهمني، بس الحمد لله تمت العملية بنجاح. جاوبت اتصال بدون ما انطق ولا كلمة. If this is the case, what do you expect? That's a reduction in the transaction cost P. And B is not affected because قدرت اتفاهم مع صديقي حسين بدون ما اتكلم. I will go and then probably go to the gym. You'll go to the gym? She replied that the system will not allow you to apply. ولا نطقت كلمة. ولما بدأت شوية أحرك فمي هذه غلاطة. ايوه بس هذه غلاطة انك تحرك بالفركة على انك تتكلم، غلاطة. قررت انتبه لحركات فمي لأنها تشبه الكلام. المضحك اني كنت اراسل صاحبي رغم انه كان امامي. هذا عادي، العجم هكذا يقولوا كمان. الآن جاء وقت اني اروح الجيم.
صديقي حسين كان المترجم لي وكان يكلم الناس بدلي. He's Izzadin Arif. He's a YouTube ambassador, man. Okay, I go at night from tomorrow. We have to wake up, man. We just have to get up and start running. ما تتكلمش اليوم كذا مقاطع الكلام، يوم مقاطع السناب، يوم مقاطع الكلام. ايش معك انت؟ شو انتبهوا تعملوا لايك سبسكرايب، تمام؟ انشروا المقطع بكل مكان. لايك سبسكرايب هذه حاجات قديمة، الآن نشتي نشر. لكن بنهاية اليوم جالي ملل وحزن شديد واجتاحتني رغبة في البكاء. بصعوبة مرت آخر لحظات التحدي، وآخر ساعة كانت أصعب ساعة. وانتهى اليوم. أخيرا ايش أتكلم. انتهى التحدي. طبعا كان تحدي أصعب مما تخيلته، أكيد أصعب من أسبوع بدون تلفون. في هذا التحدي أن تمنع حاجة هي جزء منك. كيف كنت محتاج أتكلم. كل اللي أقدر أقوله أن التحدي جدا جدا صعب. بقدر ما كنت صامت في الكلام مع الناس، بقدر ما كانت الأفكار في راسي متزاحمة بشكل لا يوصف. الكتابة كانت تخفف عني، لذلك لاحظت أني غردت في تويتر كثير اليوم. تويتر كان ملجئي أني أفضفض وأتكلم. صعوبة التحدي ما كانت في الكلام كوسيلة للتواصل فقط، وإنما كأداة للتعبير عما في داخلنا، يعني مخرج، يعني اوتبوت. لذلك لما قل الكلام كثرت الكتابة، لأنه أعتقد إحنا بحاجة أن إحنا نعبر عما في داخلنا، مشاعرنا، أحاسيسنا، الأشياء اللي بنمر بها لازم أخرجها. عقلي طوال اليوم كان مشغول، حسيت هنا زحمة. في نهاية اليوم شعرت بحزن شديد جدا جدا جدا. اجتاحتني رغبة في البكاء قوية. ما أعرف يعني الكلام لهذه الدرجة يريح. اليوم عرفت ليش نرتاح لما نفضفض ونشكي همومنا لشخص. الحزن كان شديد جدا جدا ولا يستهان به. أنا لما أكون حزين أو متضايق ما أتكلم، لذلك أعتقد العكس أيضا حدث. لما ما تكلمت شعرت بالحزن. التجربة كانت صعبة وكانت جميلة، وكان تحدي قوي وفريد من نوعه. أحس أنه التحدي كان لازم يمنع الكتابة أيضا، عشان الواحد يجرب كيف ممكن يعيش بدون أي وسيلة أنه يعبر عما في عقله أو أحاسيسه. وممكن كان يكون أفضل لو خليتها أكثر من يوم. أنا صراحة لو كنت زيت ساعة بس كان ممكن أبكي. حسيت بالناس البكم اللي ما يعرفوا يتكلموا. من جد إحنا في نعمة كبيرة لكن مش حاسين بها. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. لازم ندرك عظمة هذه النعمة ونراقب الله فيها، وندرك أن كل كلمة بتخرج مننا محسوبة علينا. الكلام وسيلة للتواصل بيننا، وسيلة للتعبير عما بداخلنا، ونعمة عظيمة مستحيل ندركها إلا إذا افتقدناها. يوم واحد لكنه كان يوم صعب جدا. الحمد لله على هذه النعمة وعلى كل النعم. السلام عليكم. انا عارف ان انا تاخرت في الفيديوهات، بس انا طالب، اعذروني. تجي احيانا فترات ضغوط واختبارات. اتمنى تشاركوني ارائكم عن التجربه وعن الموضوع كامل بهاشتاج يوم بدون كلام، وجاوبوا في التعليقات كم المده اللي تقدر تجلس فيها بدون كلام. اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا له لايك، ولا تنسوا تشتركوا في القناه اذا مش مشتركين، وتشغلوا التنبيهات. والى نراكم في فيديو قادم. كونوا في امان الله.